نوقفوا هنا ولا كاين شي بلاصة اخرى؟ نشوفوا شي بلايص هنا الدراري اخوان وقفوا فيها برياض كونت كام، الله اعلم. ايه بسم الله. المهم الخوت لقيت هاد ال coin هنايا، غنحاول نبارطاجي معكم الموتور. يلا وقفت هنايا الصراحة باش نبارطاجي معكم الموتور ونوريكم جميع المعلومات عليه. ما عرفتش واش كاين الريح شوية هنا، واش غادي يوصلكم الصوت مزيان ولا لا. المهم هو انني غنبارطاجي معكم الموتور كما كتشوفوا. يلا وصلت حطيت هنايا ويطيح لي ال casque تهرس، mais ماشي مشكل غنحطوه في شي بلاصة. المهم الدراري خليكم مع هاد ال cinématique بعدا، خليكم مع هاد ال cinématique بعدا، ومن بعد ان شاء الله غادي نعطيكم معلومات على الموتور، كاع الاشياء اللي ممكن تعرفوها غادي نبارطاجيها معكم. مازال ان شاء الله غيكون فيديو اخر ديال ال vidange، غنديروا les vidanges complets. ايوا هذا ما كان الدراري، بقاو مع هاد ال cinématique. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. المهم الخوت من وراء هاد ال cinématique ان شاء الله غنحاول انني نبارطاجي معكم المعلومات ديال الموتور. كما كتشوفوا الدراري الموتور راه standard، يعني حس العمارة ما كايناش، à part هاد ال support هنا ديال البلاكه هي اللي modifiée، يعني normalement كتكون فيه support اخرى اللي هي هادي، يعني واحد ال support اخرى هنايا هادي modifiée الصراحة كتجيني احسن. وغالبا كيديروها الدراري ديال التقصار، يعني اللي كيقصر بالموتور كي éviter انه يخلي ديك البلاكه اللي طويلة هنا حقاش كتقاس ليه مع الارض. المهم الموتور كما كتشوفوا راه standard، يعني ال matricule اللي فيه فرنسا، مازال ما شونجيت البلاكه، ان شاء الله هاد الشهر غادي نحيدها، يعني غادي ندير ليه بلاكه مغربية غتخرج فيه 6، يعني بلاكه كازاويه انفا. هذا هو الموتور كما كتشوفوا standard 100%، وان شاء الله مازال غادي نعمرو، مازال غادي نعمرو، يعني غنشري ليه des accessoires، وملي غادي ناخذهم ان شاء الله راه غنحاول نبارطاجيهم معكم في la chaîne. هذا ما كان. المهم ندوزو للمعلومات على هذا الموتور هذا. المهم اول حاجة غندويو عليها الدراري هي ال réservoir. ال réservoir ديالو كتهز 14 لتر، يعني كنديروا l'essence من هنايا اللهم بارك. بالنسبة لل hauteur de selle اللي هو ارتفاع ديال الكرسي، يعني البركة ديالك تقريبا 805 مليمتر الدراري، يعني اي واحد قصير ممكن يسوق الموتور يعني يريح فيه بواحد ال confort، يعني ما كاينش مشكل، يعني متر 65 يقدر يسوق الموتور يحط رجليه بجوج، يعني ما كاينش المشكل حقاش الموتور شوية محدور. بالنسبة للطول ديالو، الطول ديالو هنايا كاينه 2085، يعني من هنا لقدام اللور. mais كنظن بالسيبوره يعني standard ديالو كيوصل 2085. بالنسبة للعرض ديالو، العرض ديال الموتور هنايا 745، يعني العرض اللي كندويو عليه هنايا 745 مليمتر. وبالنسبة للبوا ديالو en général فالموتور خفيف كما قلت لكم في الفيديو قبيلة، يعني الموتور خفيف مقارنة بالماكينه اللي فيه 700، يعني تقريبا في الموتور 182 كيلو، 182 كيلو، ما يجعله الدراري موتور ديال ال cabrage، يعني 100%، يعني موتور كتحس به باغي يكابري غير راسو، يعني غير كتعطيه كيعطيك، يعني كيتهز بواحد السهولة فائقة. يعني الاغلبية ديال الدراري المحبين ديال ال cabrage، احسن catégorie واحسن موتور ممكن يتعلم فيه ولا ممكن ياخذ فيه راحته هو ال MT 07، وحتى ال MT 09 حتى هو راه موتور ديال ال cabrage، اللهم بارك. بالنسبة للدراري les amortisseurs، عندنا fourche télescopique القدام، deux amortisseurs اللي ماشي inversés، عاديين، مع freinage ب deux disques الدراري كما كتشوفوا. مازال غندوي على ال freinage ديالو. اما الوسط كيكون mono amortisseur اللي بعض المرات كيكون modifié، يعني برا بعض المرات كي modifié باش يتهز الموتور على الارض. كما معروف ان ال MT 07 كتكون محدوره شويه. هذا بالنسبة les amortisseurs. بالنسبة للماكينه ديالو الدراري هي هذه، اللهم بارك، النقا ديال النقا كما كتشوفوا هنايا. الماكينة ديالو الدراري 4 temps كما معروف، وال refroidissement الدراري ديال الماكينة كيكون liquide. كما كتشوفوا الرادياتور هنايا، الغلاقه ديال الرادياتور كتكون من الجهة الاخرى هنايا، يعني باش توصل الرادياتور يعني وتبدل liquide ديالك او داك الماء، كي خاص تحيد هاد ال cache هذا عاد ممكن توصل ليها باش ت changer. هو راه ما كيت changé ش الدراري يعني على مود، يعني كنظن على عامين ولا هكا. يعني هادشي الشيء اللي في راسي، يعني انه كيتبدل على واحد المدة كبيره. بالنسبة للموتور فيه injection، يعني حاجة اللي زوينة وواحد التكنولوجي اللي زوينة اللي كتخلي ال consommation ديالو هابطه. يعني في السوقان normal كتبان لي ان 4.5% اللي كياكل، consommation الصراحة ديالو زوينة مقارنة بالماكينه اللي فيه. وبالنسبة les cylindres فيه الدراري deux cylindres، يعني الماكينة ديالو 700، يعني 689 cc à 9000 tours par minute. يعني زائد حاجة اخرى هو ان فيه كما قلت لكم deux cylindres و 4 soupapes par cylindre، 4 soupapes par cylindre. صراحة الماكينة ديالو ما عندي ما نقول، اللهم بارك، يعني شي حاجة les top كما غادي نسمعكم هنا الصويت كما غتشوفوا هنايا الصويت ديالو، اللهم بارك. ماكينة نديروها بامور، اللهم بارك الماكينة ديالو كما سمعتوا. هذا بالنسبة للماكينه ديالو، يعني الصراحة 689 سي سي، اللهم بارك، كتولد 75 cheval à 9000 tours par minute. الصراحة يا سلام كما كتشوف الطريق. مازال ان شاء الله غنديروا les test ride باش تشوفوا العزم ديالو، باش تشوفوا ال couple، باش تشوفوا القوة ديالو. يعني ملي كنقولوا 100 كيلومتر في 2 secondes، يعني راه اللهم بارك وزيد في ذلك. هذا بالنسبة للموتور الدراري. بالنسبة les vitesses اللي فيه، راه فيه 6 ديال les rapports الدراري، يعني 6 ال vitesse ات كيدوزو. اللهم بارك. transmission finale اللي فيه سلسلة، الحاجة اللي كتخليه ديال الطريق ما شاء الله، يعني السفر وما الى ذلك. دابا غندوزو الدراري الجهة اللورانيه. بالنسبة لهنايا كاين frein و pneu اللي كاين اللورانيين. بالنسبة لل freinage راه ABS الدراري، راه غني على التعريف، يعني مهم في موتور كبير بزاف وعنده دور كبير الدراري. من الاحسن يعني دائما vérifier ان ال ABS خدام. و déjà قلت لكم l'ABS باش كتعرفوا كيكون واحد ال disque هنا صغير اللي هو هذا هو ديال l'ABS، وهذا هو connecteur ديالو. بالنسبة لل disque ديال اللور او ال freinage ديال اللور كيكون disque واحد وكيكون ماستير، يعني فيها غير بيستون واحد كما كتشوفوا هنا. اما بالنسبة لل pneu، ال pneu اللي كيكون راكب فال dimension ال référence ديالو هو 180 55 17، اللي خاصك دائما تاكد انه مزيان. Surtout ال freinage ديال اللور راه يعني ال pneu ديال اللور كيتمحى دغيا مقارنة بديال القدام، حقاش كيكون ال freinage عليه او الضغط عليه اكثر. اما بالنسبة للقدام حتى هو راه frein ABS كما شفتوا هنا. هذا هنا غيبان لكم اوضح داك ال disque، يعني frein ديال القدام كاينين deux disques هنايا مع جوج الماسترات، يعني 4 pistons كما كتشوفوا الاول والثاني، وفي الجهة الاخرى عاوتاني كاين 4 pistons حتى هما. اما ال pneu وكيبان قل من ديال اللوراني. ال référence ديالو الدراري هو 120 70 17، 120 70 17 كما كتشوفوا هنايا. اما بالنسبة للدراري les commandes اللي كاينين في الموتور فما قلال ومعروفين، يعني الكل كيعرفهم. اول حاجة كاين هذا ال phare هنا، يعني هذا ال bouton اللي كاين هنا اللور ديال ال phare، الصراحة حاجة زوينة، وانا من المحبين ديال تكون هنايا، حقاش كتعطيك واحد الاريحيه ملي كتكون يعني كتكون سايق ما تلقاش مشكل، عكس ملي كتكون هنا. هنا عندك الضوء لتحت الضوء الفوق، هنا السينيالات على اليمين وعلى اليسار، هذه ديال الكلاكسون، هذه ديال الكلاكسون الدراري. بالنسبة لل démarrage فهنايا كديماري، هنا كدير coupe-courant ملي كتدفع لقدام، وملي كتجيبها لقدام هنايا فانت كديماري. هذا بالنسبة للسينيالات بربعه، يعني هادشي اللي كاين فيه في les commandes ديالو، ما كايناش شي حاجة اللي صعيبة. بالنسبة لل démarrage فهو من هنايا باش تلوكي الموتور، وباش يعني الموتور كيجيو معاه double clé. اول حاجة كيجي هاد ال clé هذا جوج كحلين وواحد احمر. غنديماريو الطابلو دابا باش نتعرفوا عليه اكثر. بالنسبة للطابلو هنايا كما كتشوفوا، هذه bouton ديال ال signal على اليسار، وهاد ال bouton الاخرى اللي هنا bouton ديال اليمين، هذا ديال الزيت، يعني الا كانت ناقص الزيت والموتور خدام فكديكلاري لك راه الزيت ناقصه، وهذه راه كطفى. يعني صراحة مازال غندوي لكم بزاف على ال compteur هنا، يعني en détail باش تعرفوا كيفاش تخدم بالموتور وكل شيء. بالنسبة لهاد ال bouton ديال يعني الزيت ديال الحمراء، راه ملي كتشعل الموتور راه كطفى، يعني كما غتشوفوا هنايا ملي كتشعل الموتور راه كطفى. هذه هي اول حاجة. ثاني حاجة هنا كاينه السخونيه، كاين هنا lampe panne، هذا l'ABS، هنا clé، هذا الضو، هنا point mort، وهذا ديال كما قلت لكم ال signal على اليمين. هاد les boutons كنتحكموا فيهم بالنسبة les infos اللي كاينين هنا ديال الوقت وداكشي. هادي راه ديال l'essence يعني carburant. بالنسبة للزيت ال vidange ديالو راه كيدار من هنايا، مازال غنوريكم الطريقة باش ديروا ال vidange راسكم، ما كاينش شي مشكل. الزيت يعني تقريبا اللي عارف انه كاين شي 2 و600، 2 لتر و600، يعني خاصك ثلاثة القراعي ديال الاترو باش دير les vidanges. زائد انه كيكون فلتر لتحت. مازال غنديطاي لكم هادشي في فيديوهات اخرين ان شاء الله. يكفي الدراري تابونيو باش يوصلكم ديما الجديد ان شاء الله. هكا المهم الدراري هادشي اللي كاين بالنسبة للموتور، هادشي اللي بغيت نبارطاجي معكم الدراري. يعني اي حاجة عندي كخبرة او نعم علينا الله بها كمعرفه فكنحاولوا نبارطاجيوها معكم في هاد الفيديوهات. داكشي علاش الدراري ما تنساش انك تخلي شي commentaire زوين، like. الا بغيتي اي حاجة الدراري يمكن تواصل معايا في انستغرام اللي غيطلع لكم هنايا، راه كنجاوب الدراري والاخوان كاملين. هادشي اللي كاين. المهم الدراري هادشي اللي كاين في هذا الفيديو، كنتمنى انه يعجبكم ونتشوفوا في فيديو اخر ان شاء الله. كنوعدكم ان الفيديو الماجي ان شاء الله غادي نزيد des accessoires لل moteur، غادي نزيد ليه يعني غنديروا ليه حتى vidange ان شاء الله، وغادي نوريكم الطريقة وكل شيء. هادشي اللي كاين الدراري، ما تنساوش انكم تشتركوا في القناة، بارطاجيو الفيديو مع العشران. هذه هي ال page ديالي على فيسبوك، دخلوا حتى هي ابونيو فيها الدراري ديال النجمة السه هما يتفرجوا. هادشي اللي كاين، تشوفوا فيديو اخر ان شاء الله. Peace.